يا جيشنا مسحت دمعتنا وضويت شمعتنا. لما باسم ابن ابني لبس بدلة العسكر بدلة الجيشية وصار باسم ابن دولة، يجي عالضيعة بهالبدلة الحلوة يمعص البحص تحت إجراي نمر من النمورة. صحيح إنه إن باسم أمه كانت تشوف حالها فيه كتير، بس من ميل تاني بيلا مشغول عليه، حياة الجيش صعبة. فكرت وقالت بدي اخطب له وردي من ضيعتنا يقبرني ان شاء الله. وهيك انفتح بيت جديد بهالضيعة الحلوة. ها ويلا نغري الله طعم شهر شهرين ثلاثة حبلة العروس من غير شهر، وكانت هي وباسم على شط البحر. هونيك غافل باسم ولقح ايده على بطنه هيك وشرد. بالليل زيتها بعد نص ليل هو معه مأزونية نايم ببيته، وإز برن التليفون، أخذ التليفون وحكي كلمتين انقلب كله سوا، ترك التليفون وبلش يلبس بدلة الخدمة. لبس بسرعة وقبل ما يفل قرب لعنبلين عروسته ودعها وباسها من هون على جبهتها وقال لها بخاطرك صليلي. غصت وما قدرت تجاوبه، قلبنا أزا هي مثل كأن في شي عم يقلها إنه يمكن هيدي آخر مرة بشوفك فيها يا باسم. وما كذبت خبر، يومين ثلاثة رجع باسم على البيت، بس رجع شهيد مدمى من المعركة اللي خاضوها. وبذات الوقت مات الملك، عاش الملك، خلق ابنه الأول يلي سموه باسل. ابنه خلق بذات اللحظة اللي بيو استشهد فيها، يا سبحان الله. وهيك لين لبست المعطرة تياب السودة مثل كل هالأرامل، صارت تتربي باسل الصغير. ها صار عمره 5 سنين، هو يسأل عن بيو وهي تخبره عنه وعن بطولاته. أخدته بإيده وراحت هي وياه على المدفن. وهونيك قال للصبي لأمه، يمي إذا بابا بطل أنا بس أكبر بصير فيني أعمل مثله؟ قلت له طبعاً يا حبيبي. وهيدي قصة شهداء جيشنا اللي ما خلصت. وهيدي حكايتي إلكن حكيتها وبقلبكن خبيتها. ودق جراس المجد يا أم الشهيد، صوت ابنك عاش لبنان العنيد. دق جراس المجد يا أم الشهيد، صوت ابنك عاش لبنان العنيد. كلنا للوطن
للعلا للعالم ملء عين الزمن سيفنا والقلم سهلنا والجبل منبت للرجال قولنا والعمل في سبيل الكمال كلنا للوطن للعلا للعالم كلنا Thank you.